السلام عليكم، مرحبا بكم متابعين قناة الربح من الإنترنت. في هذه الحلقة سوف أقدم لكم موقع حصري وجميل جدا، صراحة موقع جميل والله يا أخوان. وهذا الموقع تصدر منذ 3 أيام أو 4 أيام فقط، فالموقع جديد فيه عروض جيدة. فإذا كانت لديك قناة في اليوتيوب فسارع لشرح هذا الموقع لتحصل على $8 عندما تشرح الموقع. وقبل أن أشرح هذا الموقع، إن كنت جديد في القناة فلا تبخل علينا بزر أبوني وزر الجرس للتوصل بكل ما هو جديد على قناتنا في اليوتيوب. ولا تنسى الضغط على زر لايك إذا أعجبك الفيديو. وسوف أضع لكم رابط الموقع أسفل الفيديو، سوف تجدونه في الديسكريبشن. كما ترون يا إخوان، عندما تضغطون على الرابط أسفل الفيديو سوف يحولكم إلى هذا الموقع لتسجيل العضوية الجديدة في هذا الموقع. يا إخوان، طريقة التسجيل في هذا الموقع: هنا تضع اليوزر نيم، وهنا تضع الإيميل، وهنا تضع الباسورد، وهنا تأكيد الباسورد، وهنا تضع رجل أو امرأة، وهنا تضغط على الجنس والباغوت، وتضغط على هذا الخيار الأخير وتضغط على Let's Go. عندما تسجل في هنا تضغط على تسجيل الدخول من هنا. سوف أسجل الدخول من هنا. عندما هنا لوجين، هنا أنا لدي عضوية هنا. قد قمت بالتسجيل في هذا الموقع من قبل ساعة أو ساعة ونصف فقط. هنا اللوجين. ويلكم باك. وطريقة العمل على هذا الموقع يا إخوان سهل جدا. هذا الموقع مثل التواصل الاجتماعي فيسبوك أو تويتر، فهذا إن كنت تريد نشر الصور أو الفيديوهات الخاصة بك فقط. وطريقة الربح من هذا الموقع عبر الريفيرال. عندما تضغط على الريفيرال يضغط على أي شخص تسجل عن طريق الرابط الخاص بك، سوف تحصل على $0.10. وهنا $0.50. سوف نضغط عليها كما ترون. وهنا يقول لك قم بتنزيل تطبيق هذا الموقع على أندرويد، وقيم التطبيق ب50 نجوم، وأعمل سكرين شوت لتقييم 5 نجوم، وضعها في تعليق. هنا تضع تلك الصورة التي التقطتها من جوجل بلاي، وهنا تضع لهم أي تعليق دوني أو جود أو ما أي حاجة. هنا سوف تضع لكي يصل لك $0.50. وهنا يقول لك $8. نضغط على $8 هنا. يوتيوب فيديو about anything only an up to $8. نضغط عليها كما ترون. وهنا يقول لك: هل لديك قناة على اليوتيوب؟ قم بعمل فيديو حول الموقع يشرح كيف يعمل وكيف يمكن للناس كسب المال على موقعنا. هنا يقول لك: اشرح هذا الموقع على قناتك في اليوتيوب وسوف تحصل على $8. عندما تشرح الفيديو سوف تضع لهم رابط الشرح. هنا تضع هنا في التعليق، وعندها سوف يراسلونك وسوف يرسلون لك $8 الخاصة بك. سوف نضغط هنا كيف نسحب من هذا الموقع. عندما تصل الحد الأدنى للسحب هو $3. نضغط هنا يقول لك: إن تسجل أي شخص عن رابط خاص بك
سوف تحصل على $0.10. وهنا يقول لك maximum payout $3. الحد الأدنى للسحب هو $3. سوف نضغط هنا على هذا الخيار، نضغط على الإعدادات وطريقة السحب من هذا الموقع، نذهب إلى هذا الخيار الأخير، وهنا اضغط على رصيدي. كنت تريد أن تسحب، تضغط على رصيدك هنا كما ترى هنا، عفوا هنا كما ترون، نضغط هنا. إذا كنت تملك $3 وتريد السحب، اضغط هناك رصيدي، وهنا يقول لك ظهر الإيميل الخاص بك على الباي بال والقيمة كم تريد السحب، كم تريد أنت على حسب نقاطك. وهنا تضغط على اسحب الرصيد، وسوف توصل بالطلب على غضون 24 ساعة. سوف تحصل على رصيدك على الباي بال. وهذا هو الريفيرال الخاص بي. إن كنتم تريدون دعمي سوف تجدونها أسفل الفيديو. وشكرا لكم على متابعتنا على هذا الفيديو. إن أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة، ولا تنسى زر الجرس للتوصل بكل ما هو جديد. ووصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، وشكرا لكم على تتبعكم لهذا الفيديو.